السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة رياكت جي اس. في الجزء السابق كنا شفنا واحد المقدمة، في هذا الجزء هذا غادي نزيدو نكملو. فانا في الجزء السابق كنت نسيت ما هضرتش على واحد القضية، هي بعدا شنو غادي نشوفو في هاد الدورة. فغادي نشوفو اول حاجة رياكت جي اس، فغادي تكون عندنا رياكت جي اس. من بعد غادي نشوفو رياكت هوكس اللي هما لعيبات جدادين تزادو في الرياكت مؤخرا. من بعد غادي نشوفو ريداكس اللي هي واحد الحاجة اخرى. ومن بعد غادي نشوفو جراف كيو ال، فربما غادي تكون اول مرة في هاد القناة غادي نهضرو، اول مرة غادي نشوفو جراف كيو ال في هاد القناة هادي. غادي نشوفو جراف كيو ال، فغادي نشوفو هاد 4 ديال الحوايج كاملين في هاد الدورة هادي مع دي بروجي. بطبيعة الحال ما غاديش نبقاو كنهضرو غير من فراغ. قلنا في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش واحد الانتروداكشن ولا واحد المقدمه. في هذا الجزء هذا غادي نهضروا على HTML. فإلا شفتي هنايا، فإلا شفتي كتلقى بانه ريتيرن، كاين ريتيرن وكتريتورني هاد ليليمون هذا اللي هو HTML. وإلا جيتي هنا لاحظتي غادي تلقى بانه في HTML العادي كنعطيو كلاس، فهمتي؟ فإلا حنا عطينا هنايا كلاس فغادي تطلع عندنا ايرور في الكونسول. الا مشينا للكونسول ديالنا غادي نلقاو فيها ايرور. علاش؟ حيت من بعد ملي غادي نزيدو لي كومبوننتس ديالنا غادي نشوفو الكومبوننت. فكاين الفانكشنال كومبوننت، هذا كيتسمى فانكشنال كومبوننت يعني فونكسيون. وكاين الكلاس كومبوننت. الكلاس كومبوننت هو الكومبوننت اللي عباره على كلاس. من بعد غادي نشوفو فاش نوصلو للكومبوننتس. فإلا درنا هنايا كلاس فغادي نمشيو بعدا نوريك الكونسول. فإلا مشينا للكونسول ها هي warning invalid dom property اللي هي الكلاس. كيقولك did you mean class name. تي هو كيعطيك التصحيح، كيقولك واش كنتي يعني كتعني كلاس نيم. فهنا دابا الا درناها وعاودنا اكتيفيزينا فما غاديش تعطينا ايرور. فكما قلت لك علاش؟ حيت كاين الكومبوننت اللي هو الكلاس كومبوننت باش ما يتخلطوش على لي ديفلوبور، يعني على باش ما يتخلطوش عليهم ما بين الكلاس كومبوننت والكلاس اللي هي الكلاس ديال HTML تاغ، فبدلوها وداروا كلاس نيم. فدائما فاش تبغي تزيد شي كلاس CSS، شي كلاس باش تزيد CSS، فدائما كلاس نيم، ما كنقولش كلاس نيم. وقلنا بانه كيافيشي لنا ال HTML كما كتشوف هكذا. فهذا كيتسمى JSX. فشنو هو الجي اس اكس؟ هي الجافا سكريبت XML. فشنو الدور ديال هاد الجافا سكريبت XML؟ هي كتخليك تكتب HTML هكذا كيف كتشوف داخل الجافا سكريبت. فاحنا خدامين بفيشي .js، ولكن ممكن اننا نريتورنيو جافا، يعني ممكن اننا نريتورنيو HTML داخل الجافا سكريبت. فشحال هادي الا شفت الا المهم راك تبعتي معايا في الدوره ديال الجافا سكريبت، كنا الا بغينا نكريو شي اليمون ممكن اننا نديرو كونست ديف وكنجي وكنقول دوكيمنت هكذا دوكيمنت بوان كرييت اليمنت، وغنقول ليليمون شنو هو ديف. ومن بعد خصني عاوتاني نجي ونقول ديف بوان كلاس نيم ونعطيها الكلاس اللي غنعطيها مثلا كونتينر. ونقدر عاود نجي ونقول ديف بوان append child ولا شي حاجه نزيدو لها شي اليمون append child ونعطيها عاوتاني شي حاجه اخرى وهي ماشيه، فهمتي؟ فهاد الطريقه هادي هي باش كنا كنزيدو لها HTML من قبل. فهذا هو الدور اللي جاتنا جي اس اكس، جات باش تخلينا نكتبو حنا HTML بالطريقه ديالنا العاديه بلا ما نحتاجو نبقاو كما كنا كنديرو create element وانت ماشي. فهذا هو الجي اس اكس. فالجي اس اكس كما قلنا هي الجافا سكريبت XML، كتخليك تكتب HTML داخل الجافا سكريبت. ممكن ايضا نزيد حتى دي فاريابل داخل الجي اس اكس. مثلا غنزيد واحد الكونست مثلا سميها الصمادي. فهنايا كونست نيم، وإلا بغيت نافيشي هاد النيم نقول مثلا هالو نيم. فكنجي كنفتح هكذا. في الرياكت كنفتح الكيرلي بريسز ولا هاد لي زاكولاد وكنعطي الفاريابل اللي غتافيشا نيم.
فهنا يمين هنايا. فإلا عاودنا رجعنا لاباج ديالنا فغادي نلقاو هالو الصمادي كيف كتشوف هنايا، هي هالو الصمادي. ايضا بالنسبه للجي اس اكس، فإلا كانوا عندي بزاف ديال الاليمنتس، مثلا عندي هاد الكلاس اب هادي وجيت بغيت نزيد مثلا شي ديف واحد اخر عاوتاني، فعندي هاد الديف هادي الاولى وجيت زدت واحد الديف الثانيه ودرت اونجستري. فهنا الا اونجستريت غادي تعطيني ايرور. فعلاش عندي ايرور؟ حيت دائما فاش كنزيد انت بارسين element must be wrapped in an enclosing tag. Did you want JavaScript ولا JSX fragment؟ فإلا كانوا عندك جوج ديال لي زاليمون بحال هكذا فضروري ومؤكد انه خص تكون عندك واحد ديف اللي كتكون هي البارنت، يعني البارنت ديال كاع لي زاليمون ديالك. تي ضروري ما خص تكون عندك ديف. فغادي نجي نبدل غير الجافا سكريبت هنايا، نبدلوها الجافا سكريبت رياكت باش يبقى يعطينا لي طاغ HTML. فغادي نجيو لهنا غنديرو ديف اللي هي الديف هادي. فخصنا كما قلنا نسدو، نجيو نسد. فما يمكنش دير مثلا اكثر من، يعني يكون عندك واحد البلوك ديال الطاغز وتديرهم يعني هكذا غير بوحدهم. فضروري ما يخص يكون واحد الاليمنت اللي هو البارنت اليمنت. فاش كنزيدهم راه هو كيزيد اوتوماتيكيا، يعني كتزيد الاقواس هنا القوس. حيت انا عندي هاد البريتير ممكن تانستالي هاد البريتير راه في اكستنشنز هنا في الفيس كود الا كنت خدام به، هو اوتوماتيكيا فاش كتونجستري كيزيد لك هاد الاقواس، كيزيد لك البوين فيرغول. فدابا الا شفنا رجعنا لهنا ما غنلقاو عندنا حتى شي ايرور. الا مشينا للنافيغيشن غادي نلقاو مافيشين لنا جوج. فهذا فيما يخص قلنا الجافا، يعني الجافا سكريبت ولا HTML داخل الجافا سكريبت. وايضا الا كنا مثلا غادي نزيدو واحد الاليمنت فدائما ما خصو يتسد هذا الاليمنت. فالا فتحتي هنايا الاليمنت فخصك تسدو هنايا، نفس الشيء هنا فتحتيه هنايا خصو يتسد هنا. وكاين واحد الاشكال اخر هو ديال الانبوت. فاش كتزيد شي انبوت داخل الجي اس اكس، مثلا الا زدنا هاد الانبوت هادي، فهنايا شي خطرات نتايا الا كنتي مولف كتخدم باش HTML فكتنسى انك تزيد داك الكلوزين، داك السلاش ديال السته. فهنا غيطلع لك ايرور، انت غيقول لك بانه عندك انترمينيتد جي اس اكس كونتنت، فيعني الطاغ ديالك ما سديتيهاش. فهاد الانبوت ديما كيكون فيه هاد الاشكال هذا، فخصك دائما تسدها هكذا. واي كومبوننت، حيت اي حاجه هنا كتعتبر كومبوننت، اي كومبوننت خصو يتسد، ما يمكنش يبقى مفتوح. فهمتي؟ فهاد الحاله هادي عاد يعطيك الانبوت ديالك. فهذا فيما يخص ال HTML. فغادي نوقف هنا وغادي نتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نشوفو الكومبوننتس. غنشوفو شنو هما الكومبوننت، ونشوفو الفرق ما بين كل كلاس كومبوننت والفانكشنال كومبوننت كيف قلنا. غنشوفو كيفاش نزيدو البروبس فواحد الكومبوننت، كيفاش نصيفطوهم الكومبوننت واحد اخر. والمهم غادي نشوفو كل ما يخص الكومبوننت في الجزء القادم. فغادي نوقف هنا ونشوفو في الجزء القادم.